النهارده هنتكلم عن مانوس، وهو واحد من اجمد الاي اي تولز اللي بتعمل لي $200 في الشهر من كلاينت واحد ماسك له الكونتنت كريشن وماسك له الميديا باينج. وتعالى اقول لك كل حاجه بقى عن مانوس، ونشوف ازاي مانوس بيشتغل وازاي يقدر مثلا يعمل لنا بوست في ثواني معدوده زي تشات جي بي تي وزي كلود، ولكنه مختلف شويه لان هو تقدر تقول كده اي اي ايجنت بيقدر ينفذ تاسكات على طول، مش ان هو بس يعني يتشات معاك وكده، لا هو اي اي ايجنت زي اوبن كلو، ولكن عمال يتطور يوم عن يوم وكل يوم بيزودوا فيه موضوع الاوتوميشن. فالموضوع بصراحه جامد جدا. واخر حاجه زي ما انت شايف كده عملوا الكلاود كمبيوتر، وهو ان بتدي كلود تاسكات وبيقدر يشتغل عليها سواء وانت نايم سواء وانت في الشغل او ايا كان، يقدر يشتغل على التاسكات دي. بتقدر تقول له جيت كمبيوتر ناو مثلا، وبتلاقي عندهم اكتر من خطه، البيسك ب $10 وستاندرد ب $30 والادفانسد ب $50. كل كمبيوتر في دول يعني دول زي فيرتشوال كمبيوتر او كمبيوتر سحابي تمام، موجود على الكلاود بتاعهم. وزي ما انت شايف كده ليه مواصفات زي ان ليه 1 جيجا بايت رام، الاوت باوند ترافيك 3 جيجا بايت، وهكذا. كل خطه بتفرق على حسب الرامات وعلى حسب بقى الاوت باوند ترافيك والكلام ده كله. يعني هنا الستاندرد 4 جيجا رام، هنا 8 جيجا رام، وهكذا. فمانوس يعني is a great tool ان انت تستخدمها لو انت عايز تفتح AI content agency مثلا. تقدر طبعا تستخدم مانوس، وكمان بتقدر تبني بيه مواقع كامله وابلكيشنز في ثواني معدوده. طيب خلينا نبص كده. زي ما انت شايف كده بيقدر يعمل برزنتيشنز، بيقدر يعمل طبعا ويب سايتس، بيقدر يعمل كمان برامج للديسكتوب، بيقدر يعمل ديزاينات. والديزاينات بتتعمل باستخدام حاجتين، يا اما تشات جي بي تي ايمج 2 اللي هو اخر موديل من تشات جي بي تي، او نانو بنانا برو. وعندك كمان حاجات زي ان هو يعمل لك فيديوز، يعمل لك طبعا موبايل ابلكيشنز، بيقدر يسكيجول تاسكس او يقدر يجدول تاسكس معينه عشان برضه يعملها وانت نايم زي ما انا قلت. ويقدر يعمل ريسيرش، بيقدر طبعا يتعامل مع موضوع الاكسل والسبريد شيت بتاع جوجل، بيقدر يعمل فيجواليزيشن. يعني ايه فيجواليزيشن؟ يعني بيقدر يعمل لك داشبوردز احترافيه زي مثلا اللي كنا بنعملها على جوجل مثلا لوكر او كده، لوكر ستوديو. وبيقدر يتعامل برضه مع الصوت. نفس الكلام عندك اهو تشات مود زي تشات جي بي تي. يعني عندك كل حاجه موجوده بصراحه في مانوس. ولو دخلنا مثلا كده على السيتنجز زي كده، تعالى اوريك. عندك بقى ان انت تقدر تربطه كل حاجه عندك، زي مثلا الجيميل، زي مثلا خلينا اوريك كونكتورز. لو عملنا اد كونكتورز زي ما انت شايف تقدر تربطه بانستجرام، ودي ميزه جامده جدا انا بستخدمها، وهي اني بخلي مانوس يعمل لي بوستاتي من حيث الديزاينات. هو اللي بيعمل لي ديزاينات كامله، وهو اللي بيكتب لي الكونتنت، وهو كمان اللي بينشر على انستجرام من غير ما انا اتدخل نهائيا. بيقدر كمان يبقى عنده اكسس على الادز اكونت بتاعتك او الادز مانجرز بتاعت ميتا، لان هو ميتا اشترت مانوس دلوقتي وخلاص بقى جزء من ميتا، ومدينه اكسس ان هو يقدر يعني يحلل حملاتك الاعلانيه، ويديك مثلا ريبورت كل يوم ببرفورمانس او الاداء بتاع الحملات الاعلانيه من غير تدخل منك خالص. وطبعا دي ميزه جامده جدا. وفي المستقبل كمان هيكون قادر ان هو ينفذ حملات اعلانيه كامله بدون تدخل منك، مجرد بس ان انت تقول له اعمل لي مثلا كامبين فيها 1 2 3 4 وتسيبه وتقوم بقى تشوف هتعمل ايه في حياتك، وهو هيكون بيخلص الكلام ده كله على ما ترجع له. عندك كمان ان هو بيقدر يتحكم في البراوزر بتاعك بشكل كامل. يعني انت برضو زي ما قلت لك بتدي له التاسك مثلا تكتبه له، وهو بيروح يعيش على الكمبيوتر بتاعك زيك بالظبط. طيب اللي ما يعرفنيش واللي لسه بيتابعني لاول مره، انا اسمي محمد سمير، وانا الحمد لله توب ريتد بلس على موقع اب وورك، وهو من اكبر المواقع في مجال العمل الحر. وانا شغلتي الاساسيه هي الميديا باينج في مجال الماركتنج، والحمد لله محقق في 10 شهور بس اكتر من $24,000 زي ما انت شايف كده. وعندي على القناه هنا لو انت اول مره تشوفني عندي فيديوهات بتشرح ازاي تجيب اول عميل على اب وورك، وفيديو تاني بيشرح لك كل حاجه عن اب وورك من الصفر. وكمان عملت السيشنز. السيشن دي كانت بمبلغ رمزي جدا حوالي $10، وعلمت فيها ناس كتير جدا على لينكد ان ازاي يقدروا يجيبوا عميل على اب وورك، وازاي يقدروا يعني يتعاملوا مع الموضوع من اول ما يسجلوا في الاكونت لحد ما يبداوا ياخدوا شغل. والحمد لله الفيدباك عظيمه جدا من الناس، ومعايا سكرين شوتس لكل دوت، واقدر طبعا اشير كل ده معاكم. فهسيب لكم برده لينك الاونلاين سيشن دي في الديسكربشن لو حد عايز طبعا يشتريها. هي ثمنها $10 بس، ولكن القيمه اللي فيها اكبر بكتير جدا جدا من $10. وطبعا لو مش عايز تدفع فلوس فالفيديوهات برده موجوده مجانيه على القناه عندي. طيب نرجع لموضوعنا ونكمل كلام عن مانوس. زي ما انت شايف كده بتقدر تربطه بالجيميل، يقدر يعني يبعت لك ايميلات من نفسه
وطبعا لو انت قلت له مثلا في ايميل بيجي لي مثلا من مديري، فمدير ده اسمه كذا عايزك ترد عليه، يبتدي ان هو يرد على مديرك مثلا بدالك. يقدر طبعا يفكرك بمواعيد الميتنجز اللي عندك عن طريق جوجل كالندر. يقدر يعمل حاجات كتير جدا جدا جدا، تقدر تربطه بسلاك، تقدر تربطه مثلا بكليك اب، كل حاجه تتخيلها وما تتخيلهاش دلوقتي مانوس بيقدر يعملها. والميزه كمان في الموضوع سيكشن كده للويب سايتس والابلكيشنز اللي انت عاملها، تمام زي ما انت شايف كده، عشان تقدر تتحكم في كل الابلكيشنز وكل الويب سايتس اللي انت عاملها. زي ما انت شايف كده بتقدر حتى ترفع الكلام دوت على الكلاود بتاعهم، وزي ما انت شايف كده بيبقى كل حاجه عندك هنا في ليست عن الويب سايتس اللي انت عاملها. هنا الكمبيوترز اللي انت بنيتها زي ما انا لسه موريك من شويه، اللي هي بتكون كلاود او كمبيوتر يعني فيرتشوال كده على الكلاود بتاعهم. وتاسكاتك زي ما انت شايف كده بتقدر ان انت برضو يعني تلاقيها هنا وكده. موضوع التسجيل في مانوس سهل جدا جدا، انت بتسجل بايميل جوجل عادي، ما فيش اي صعوبه في الموضوع. واول ما بتسجل بتاخد 3500 كريدت، ودول كويسين جدا جدا لان هم عندهم اصلا ال 8000 كريدت اللي هم يعتبر ضعف دول وشويه صغيره بحوالي $20، فيعتبر انت واخد كريدتس مثلا ب $10 او حاجه فور فري عند التجربه. مش بس كده، كل يوم بيتجدد لك 300 كريدت ببلاش، ده لو انت طبعا مش مشترك في الخطه ام فلوس، وهتفضل على الخطه المجانيه. فده اكونت طبعا انا فتحته حالا دلوقتي معاكم عشان اوريكم ان هو بيديكوا 3500 كريدت، عشان في ناس طبعا بتيجي تقول لك لا ما بيديش والكلام ده كله. لا، بيدي 3500 كريدت و300 كريدت بيتجددوا كل يوم. زي ما انت شايف كده في بيرسوناليزيشن، دي طبعا لو انت عندك تشات مع تشات جي بي تي او جيميناي او كلود او ايا كان، تقدر ان انت برضو يعني تاخد المعلومات بتاعتك من تشات جي بي تي او كلود او ايا كان وتيجي تديها لمانوس هنا. فمانوس هيبقى عارف شويه معلومات عنك، عارف انت بتشتغل ايه، عارف كل حاجه عنك وكل المشاريع اللي انت بتناقشها وهكذا. فمش هتبقى مضطر ان انت كل مره تقعد تشرح لمانوس من الاول. موضوع السكيلز اللي احنا كنا شرحناها في كلود، لما انا شرحت لكم كلود طبعا في فيديوهين فاتوا، هو بالظبط نفس القصه دي هنا في مانوس. بتقدر تعمل سكيل، والسكيل دي بتبقى يعني خلاص محفوظه هنا، مش كل مره بتروح تشرح له كل حاجه من جديد. وليكن كمثال للناس اللي ما حضرتش كورس كلود، هو انك مثلا شغال وليكن يوتيوبر، فانت مثلا بتقول له والله السكيل دي هي انك بتعرف تكتب كونتنت احترافي لليوتيوب، والكونتنت ده المفروض يكون بيركز على 1 2 3 4 5. فمش كل مره تفضل تشرح نفسك، خلاص السكيل هتبقى موجوده وهتستدعي نفسها، او انت تقدر تستدعيها وقت ما تحتاجها. اللي ما شافش الكلام دوت وعايز يفهمه يقدر يتفرج على كورس كلود، هسيب لك اللينك بتاعه في علامه الاي اللي فوق هنا. طيب تعالوا بقى نخش في الحاجه المهمه واللي كلكم مستنيينها، هو ازاي انا بقدر اعمل $1200 في الشهر من مانوس. مانوس طبعا يعني بيعمل لي كل حاجه في كونتنت كريشن، انا ما بعملش اي حاجه خالص غير ان انا ببوست، او لو مش عايز ابوست هو بيعمل لي بوستنج اوتوماتيكلي. فخلينا ناخد مثال عملي دلوقتي على الحساب بتاعي الانستجرام بتاعي، واللي انا بنزل عليه بوستات يوميا بدون ما اصممها ولا اي حاجه، مانوس هو اللي بيصممها لي. ونفس الكلام دوت بعمله للكلاينت بتاعي، وطبعا مش هعرف اوريكم بس شغل الكلاينت عشان السريه، ولكن ده نفس اللي بعمله بالظبط الكلاينت بتاعي. فهو يعتبر ايجنسي ومعاه كذا كلاينت، فانا بشتغل له طبعا على موضوع الكونتنت دوت. فيلا بينا نخش على المثال العملي حالا. طيب زي ما انت شايف كده دي اخر بوستات عاملها لي مانوس من غير تدخل مني خالص، وتعالى نبص عليها مع بعض. طيب زي ما انت شايف كده بنزل محتوى كارسل على الانستجرام جنب طبعا الريلز اللي انا بنزلها وكده. وزي ما انت شايف كده عمل لي كارسل نفس اللون اللي انا بستخدمه واللي موجود في البروفايل بيكتشر بتاعتي، اللي هو لون البيرسونال براندنج بتاعي، وعمل لي الموضوع بنفس الفونت اللي انا عايزه وقلت له عليه. وزي ما انت شايف كده عمل لي اكتر من كارسل بالشكل دوت، بقدر اقلب فيهم. وزي ما انت شايف كده كمان جاب لي اللوجوهات بتاعت كل حاجه بيتكلم عنها، وكتب لي المحتوى وكل حاجه. ويقدر كمان ان هو يعمل لي نشر، يعني مثلا بعد ما يخلص بيقول لي publish now، فبقول له يا عم يلا publish، ولكن كل حاجه بكريدت زي ما انت عارف. فانت طبعا حتى لو مشترك في الخطه البرو، فكل حاجه بتعملها هي بكريدتس وبفلوس. فعشان خاطر انا اوفر برضه بعض الكريدتس، فبقول له خلاص انت جهز لي كل حاجه وانا اعمل بوست بنفسي. احيانا بعمل دوت عشان اوفر، واحيانا تانية ما ببقاش فاضي، فبقول له يلا ببلش انت وعيش حياتك، فهو بيبتدي يبلش. فتعالوا بقى نعمل كده بوست مع بعض عشان اوريك ازاي بيقدر يعمل دوت. يعني مثلا بكل سهوله انا ممكن كده اجي هنا واقول له مثلا please create a new post for me. ممكن اقول له البوست دوت انا عايزه عن حاجه معينه او لا. هو خد بالك الحاجات اللي انت بتقول له عليها اول مره خلاص هو بيحفظها في دماغه. زي ايه مثلا؟ زي ان انا عايز اللون بتاع الديزاين يبقى كذا بتاع الباك جراوند، فخلاص دي هيثبتها عنده. عايز الفونت يبقى كذا، خلاص هيثبتها عنده. تقول له عايزك من هنا ورايح تكون بتحط اللوجوهات بتاعه الحاجه اللي احنا بنتكلم عنها، فهيروح يجيب اللوجوهات ويحطها. فخلينا مثلا نقول له please create a new post for me مثلا about Manos and how to make money using
مانوس. تمام، حاجه بسيطه جدا وبفورمات بسيط. هو خلاص عشان عارف كل حاجه، وانس ان انا اقوم دايس انتر هيبتدي هو بقى يشتغل على موضوع الكونتنت من نفسه. ويلا بينا نشوفه هيعمل ايه دلوقتي. طيب زي ما انت شايف كده ادي بيفكر وبيحاول يجمع كل حاجه وشغال على الكمبيوتر الخاص بيه تحت هنا اهو. لو دوسنا عليه هنشوفه وهو بيشتغل، هتلاقيه بيروح يجيب اللوجوهات بتاعت مانوس من نفسه. تمام، ويبتدي بقى يشتغل على الديزاين على هيئه HTML و CSS وكده، وفي الاخر بيقوم مطلع لي الكلام ده كله على اساس صور، والصور دي بالسايز الاصلي بتاع انستجرام عشان اخدها انا واعمل لها بوستنج على طول على انستجرام. لو طبعا انا مش عايزه هو يبوست وانا عايز اعملها بنفسي. غير كده لو انت قلت له بوست خلاص هو هيطلع لك زرار مكتوب عليه publish now. اول ما تدوس على الزرار دوت هتلاقيه ودى البوست على طول بالكابشن بتاعه على انستجرام دايركتلي بدون اي مجهود منك نهائيا. ادي زي ما انت شايف كده ابتدى يخلص اهو البوست، وهتلاقيه كمان دلوقتي بيديني المحتوى اللي المفروض انا اخده اللي هو بتاع الكابشن اللي هحطه في الانستجرام عندي. طبعا انا مش عايز الفيديو ده يبقى طويل ابدا، انا حبيت بس اشارك معاك حاجه انا بعمل منها فلوس سريعه في تول مانوس. وانا بنصحك ان انت تستخدم مانوس بالذات لو انت عايز تعمل ماركتنج ايجنسي تكون بتركز على الاي اي كونتنت كريشن، او ان انت تعمل تطبيقات او ويب سايتس باستخدام الفايب كودنج. هيكون مفيد جدا جدا ليك، وتعرف تعمل منه على الاقل 200 ل 1500 دولار في الشهر. وطبعا هيكون في شرح كامل مكمل عن مانوس. لو انت طبعا مهتم بمانوس وعايزني اشرح عنه اكتر تقدر تكتب لي في الكومنتات يعني كلمه مانوس، او تسالني اي سؤال وانا هجاوب عليك، وهكون بعمل لك طبعا الكورس ده في اسرع وقت. اي حاجه بتطلب مني بعملها، زي مثلا ما اتطلب مني كلود عملت لكم كورس كامل عن كلود، وزي ما قلت لك هسيبه لك في علامه الاي اللي فوق. وعملت لكم كورس كامل برضو عن الدروب شيبينج والتجاره الالكترونيه، ولسه هيكون في كورسات جايه في المرحله الجايه. فلو محتاج اي حاجه سيب لي كومنت، وما تنساش طبعا تعمل لايك عشان الفيديو يوصل لغيرك، وتعمل سبسكرايب وتفعل الجرس عشان يوصل لك كل الاشعارات لكل الفيديوهات الجايه. وزي ما انت شايف كده البوست بجهز في ثواني معدوده، تعالى بقى نتفرج عليه ونشوفه عمل ايه. زي ما انت شايف كده كيف تربح المال باستخدام مانوس، ويحول الذكاء الاصطناعي الى مصدر دخل حقيقي في 2026. وقام زي ما انت شايف كده قال لك مانوس ليس مجرد شات بوت، هو موظف ذكي ينفذ المهام، بينما تشات GPT يكتب لك، ومانوس يفعل لك ويبحث ويحلل ويبرمج وينفذ مشاريع كامله بضغطه زر. ودي الحاجه فعلا اللي هو بيعملها. وطبعا زي ما انت شايف كده قال لك اهو من نفسه ان انت تقدر تعمل وكاله صناعه محتوى باستخدام مانوس، وده اللي انا قلته لك. وبيقدر كمان ان هو يعني يعمل بحث وتحليل البيانات. طبعا ما قلتلوش يكتب ايه نهائيا، انا كل اللي قلته له ان انا محتاجه بس يديني بوست عن مانوس وذاتس ات، وهو ابتدى يكتب لي الكلام ده من نفسه. زي ما انت شايف كده بيقدر برضه يبني انظمه آليه تقدر تستخدمه في موضوع الاوتوميشن. وعندنا هنا بقيه الكارسل اهو بتقدر تستخدمه في العمل الحر الفائق. ادي بيقول لك الخدمه مساعد افتراضي برو قدم خدمات المساعد الافتراضي ولكن بسرعه خارقه، اداره الايميلات الجدوله ومعالجه الملفات المعقده، فيقدر ينفذ مهام يوم كامل في ساعه واحده بس. وقال لك ليه تختار مانوس؟ عشان الدقه، سرعه خارقه، بث مباشر، وادوات متكامله. وادي في الاخر عشان يخلي الناس يتفاعلوا معايا قال لك هل جربت مانوس؟ عشان الناس تبتدي تعلق. وقال لك كمان احفظ المنشور عشان خاطر طبعا يجيب ريتش اعلى. فمانوس جامد جدا، وفي ثواني معدوده قدرت اعمل شغل انا ممكن فعلا كنت اقعد فيه حوالي ساعه ونص ساعتين عشان اعمل بس الكارسل البسيط دوت، على ما اروح اجيب اللوجو وارتب الكلام واروح اجيب طبعا الايكونز واحطها والزراير. يعني القصه دي كلها هوفرها عليك. وطبعا ده ديزاين بيسك خالص انا طالبه منه. انا بحتاج بس ليه شغلي الشخصي يكون الباك جراوند باللون دوت ويبقى الموضوع بسيط، ولكن ليه الكلاينت طبعا بطلع ديزاينات جامده جدا ومحتوى اجمد من كده بكتير. واحيانا بستخدمه طبعا في الثامبنيلز اللي انت بتشوفها عندي على اليوتيوب، لان هو بيستخدم نانو بنانا وبيستخدم تشات GPT 2.0. اتمنى يكون الفيديو عجبك، وبجد عايز كل واحد فيكم يقدر يعمل فلوس اونلاين. فبجد ما تستصعبش الموضوع صعب طول ما انت مستصعبه، وسهل طول ما انت مستسهله. فحاول بس تطبق اللي بقول لك عليه، ووالله العظيم الدنيا هتمشي معاك كويس جدا. سلام.